مقله ديال الطين مباشره من بعد ما نشتريوها نغسلوها. الماء مرة كما كتلاحظوا الماء جيدا، نتركوه يعني بعد ساعات بما انها يعني مقلاة صغيرة، يعني 4 ساعات الى 6 ساعات كافية. أضموا بعد الساعات نزيلوها من الماء نغسلوها فقط بالطريقة، نشلوها نتركوها تقطر جيدا ونشفوها مزيان، وبعدها نكملو بقية المراحل. بعد ما نشفت المقله جيدا عندنا الخلطه اللي وعدتكم يعني غنتقاسمها معكم. دبس التمر هنا مع اي ماده دهنيه عندنا. انا عندي زيت زيتون، تقدر تكون زبده عندكم مذوبه، تقدر الناس اللي عندهم شحم يعني اي حاجه متوفره، اي ماده دهنيه الناس اللي عندهم في البلاد ديالهم كوكونات اويل يعني زيت الكوكو يستعملوه مع ماده حلوه يعني اي سيراب. هذا سيراب ديال التمر، يعني سيراب التمر هو اللي خدمت به. انا عارفه غتجيني اسئله كثيره واش السيراب ديال المواد الاخرى نقدروا نستعملوها. يقدر، انا ما استعملتهاش باش نكون متيقنه، ولكن كنظن بانها نعم، لان شنو هو السر في هذه الخلطه؟ هو ماده حلوه مع ماده دهنيه كتعطي واحد اللصاق، واحد الطبقه لزجه اللي يعني اكتشفتوها معايا في العديد من الفيديوهات. كتخلي الطين كيتماسك جيدا، ما كيتكسرش ما كيتشققش، وكيعطي داك الطبقه من الفوق اللزجه، طبقه تمنع التصاق الاكل او المواد التي نطبخ. هنا عندي دبس التمر، كناخذ دبس التمر اهو كننزل عندي بالقناه، هو اللي عندي في هذه الخلطه. كنضيف عليه زيت زيتون، يقدر يكون اي زيت زيتون عندكم، يعني تبقى لكم شي ترقيده ديال مثلا زيتون او فلفل او يعني اي زيت. كنضيف زيت الزيتون، او الناس اللي عندهم الزبده ماده دهنيه مذوبه، المهم ماده دهنيه طبيعيه مع ماده حلوه طبيعيه. هذا هو الخليط ديالنا. كنخلطو جيدا حتى يعني تجانس الزيت الماده الدهنيه مع هذه الماده الحلوه دبس التمر. نخلطوها جيدا ونبداو في دهن. اول مرحله ندهنو، هذا كذلك غادي نصوبو بالشكل هذا، كندهنو مزيان حتى كيتشرب. يعني كتعرفوا بان التمر كيسمحش ملي كيكون متكسر، يعني كنستعملوا التمر باش نلصقوه يعني كماده اوليه تحمي لنا الطين. كندهنو جميع هاد الاطراف خليه يتشرب ونكملو بقية المرحلة. غندهن بنفس الطريقة، غندهن هذا، كندهن كلشي، غندهن من الداخل ومن الخارج كذلك. نقدر نستعمل الايدي، كنستعمل الايدي لكن من اجل التصوير
بعد ما تشربوا جيدا يعني كنحاولوا نضغطوا مزيان بالايدي. دابا فوق النار نرمسو السيطه قليل من الزيتون بصل نزيد قليل من الثوم مكون اخر ملح البصل كيحيد الرائحه اللي كتكون في الطين اللي الاغلب ما كيبغيوهاش، والملح يساعد على عدم التصاق. نستمر في التحريك حتى يعني تكاد تحترق هذا البصل يعني ويتكون رماد ديالها. خطوه مهمه يعني فتحوا النوافذ في المطبخ. رائحة البصل جميلة يعني حتى نتحصلوا على هذه النتيجة هذه. نطفيو على النار ونخليوه حتى تبرد، نكملوا بقية المراحل نفس الطريقة غنديرو هنايا. بعد ما برد تماما لاحظوا كنلمسو بالايدي ديالي، كنقوم فقط نجيبو بهذا الشكل هذا. كنقوم فقط بالمسح يعني ما كنغسلوش، كنمسحوه بهذه الطريقه قبل ما نمرو حدا ما فيه ولا شيء. نرميه ونرجع لكم. نمسحو بالثوب كذلك. نرجعوا للمقلاة ونرجعوا للخلطة هذه صنعتها من الثوب يعني مثل الكموسة هي اللي غنخدموا بها. مهمة باش نخدموا بها هذا الدهن. هذه المرحلة الأخيرة اللي غنقوموا بها الآن. نقوموا بغمر غطس هذه هنا جيدا بهذه الطريقة هذه. نغمرها جيدا فوق النار. دائما هذه حدانا كنغطسو في الخلطة هذه كتساعد جدا. هذه كتساعد جدا هذه باش كنضغطو وكنملسو جيدا مع الدهن. السطح يصبح أملس. كنستمر وما كيتشرب ولا كنزيد حتى نحس بأن الطبقة تكونات اللي كنبحث عليها هي غتبان. يعني ما غيستغرقش وقت كثير يعني العملية الأولى مهدت لينا طريق. كنصبروا في الأول من بعد كنرتاحوا باذن الله. يعني كنكونوا وجدنا اواني ديالنا حنا اللي صنعنا هاد الاشياء هادي داخل وكنرتاحوا من بعد. يعني مخبوزات اي شيء نقدروا نحطوه في الفرن فوق النار هنا يعني كيصبح سهل الاستعمال. فقط المعرفه الاولى هي اللي كتخصنا في الاول. المعرفه الاولى هي كتكون حاجز لتبني هاد الاشياء الطبيعيه. يعني خاصو منين ينشف ما يبقاش يبان يظهر يعني كأنه شاحب. خاصو يظهر براق
هنا غنعرف صافي شبع. ما نساوش اليد باش ما تهرش مع الاستعمال. كذلك هاي دير ليها الدبس باش تولي تصبح متينه. يعني هاد الاشياء اللي كنقدم لكم يعني عن تجربه. الناس راه عارفين بان التمر كيعملوه ملي كيكون شقوق في الطين، يعني معروف منذ القدم. مكونات الطبقه اللي كنبحث عليها كأن هاد الطين يعني يستعمل عده مرات، يعني ضفنا عليه واحد 3 مرات تقريبا. كنقوموا بالدهن 3 مرات الان واصبح رائع. ونضعوه هنا يبرد نفس الطريقه اللي عملت بها هاد ديال الخبز. النار دائما متوسطه. الطبقه بدات كتكون، لاحظوا كيمشي بسهوله الان. يعني كنحس به كيتشرب، كنلمس الطين. الان المس الطبقه التي تكونت من الدهن والماده الحلوه. اعرف انه قد تشبه. يعني هذه المساله قد تاخذ وقت اذا كان الطين يعني حرش. كل ما كان الطين غير املس يعني ما تملسش عند صاحب صانع الطين كل ما غياخذ وقت. لذلك ملي نبغيو نشريو الطين نحاولوا نشريو الطين اللي تكون يعني جوده عاليه وتكون لا في ملس يعني عندهم، ما يكونش حرش، كياخذش وقت كثير. حتى هاد المواد هذه ما كيتطلبهاش كثير وما كيتصلش، كنخليوه يبرد ونخليوه. ودائما فين ما نبغيو نخدمو دائما هذه كتكون عندنا هنا هاد الخلطه. يعني كنحيدو هاد المعلقه من هنا فقط. انا هنا كنت باش نوريكم. دائما هذه مغموره هنا كنخدم بها. ملي يعني كنقدر نبدلها، نعصر من هذاك الشيء ونبدلها. ندهن هذه دائما ندهنو بعد الاستعمال. هذه عندي من بعد ما استعملت فيها الخبز يعني ندهنها. ونخليها سواء ندهنها الان بعد ما نخرجها من الفرن او قبل الاستعمال. لم تلتصق. نحاول نقلبوها. نجح اختبار ما شاء الله. لاحظتوا كلشي على عينيكم. هي ما كتجرحش. بالنسبه للاخت اللي قالت كتجرح، نعم الطين بالخشب كاين حتى انا عندي الطبقه العازله اللي ما كيسمحش بالتقشير. هذا هو الفرق. لاحظوا بسهوله نقلبوها، نديرو لها مليحه. والمنسمات ديالنا اللي بغينا. اول بيضه نحطوها هنا جانبا. دائما نفس الخلطه، ما غنغسلوش المقلاة وغنديرو بيضه ثانيه. ديما البيضه بسم الله. لاحظوا هي حاضره. نضعها هنا. بنفس الطريقه نجدو البيضه الاخرى، نوع اخر من البيض. المقله ملي كتقدام
كتولي اكثر. بسم الله. اكثر فعاليه. لاحظتوا مثل الكريب، لاحظوا ما شاء الله مثل الكريب. ثالث ما كنغسلوهاش، يعني ضروري تشبع بالدهن، يعني ما تخافوش. فقط نحطو عندي ما عندي حتى شي التصاق، فقط غنمسحها مزيان ونخليها تبرد. ولا كان عندكم شي التصاق خفيف، الملح فقط، الملح كيساعد على التنظيف، كيساعد كذلك بانها ما تلصقش. الاخرى البيض الا كان طبيعي راه ما فيهش رائحه، يعني بتاتا خلافا على البيض اللي كنا كنعرفوه، هذاك فيه رائحه ولو نعملوا فيه جميع التوابل العالم كامل. كتبرد ونخزنوها.